بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أفضل صلواتك عددا، وأنمى بركاتك سرمدا، وأزكى تحياتك فضلا ومددا على أشرف الحقائق الإنسانية ومعدن الدقائق الإيمانية وطور التجليات الإنسانية ومهبط الأسرار الرحمانية وواسطة عقد النبيين ومقدمة جيش المرسلين وأفضل الخلائق أجمعين، حامل لواء العز الأعلى ومالك أزمة الشرف الأسنى، شاهد أسرار الأزل ومشاهد الأنوار، السابق الأول وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم ومظهر سر الجود الجزئي والكلي وإنسان عين الوجود العلوي والسفلي وروح جسد الكونين وعين حياة الدارين المتخلق بأعلى رتبة العبودية المتحقق بأسرار الربوبية، صاحب المقامات الاصطفائية والكرامات الارتضائية، سيد الأشراف وجامع الأوصاف الخليل الأعظم والحبيب الأكرم المخصوص بأعلى المراتب والمقامات والمؤيد بأوضح البراهين والدلالات، المنصور بالرعب والمعجزات والجوهر الشريف الأبدي والنور القديم المحمدي السرمدي، سيدنا محمد المحمود في الإيجاد والوجود، الفاتح لكل شاهد ومشهود وحضرة المشاهد والشهود، نور كل شيء وهداه وسر كل سر وسلام الذي شققت منه الأسرار وانفلقت منه الأنوار، السر الباطن والنور الظاهر، السيد الكامل الفاتح الخاتم الأول الآخر، الباطن الظاهر العاقب الحاشر الناهي الآمر، الناصح الناصر الصابر الشاكر، القانت الذاكر الماحي الماجد، العزيز الحامد المؤمن العابد المتوكل، الزاهد القائم القاعد الراكع الساجد التابع الشهيد، الولي الحميد البرهان الحجة المطاع، المختار الخاضع الخاشع البر، المستنصر الحق المبين، طه ياسين، المزمل المدثر، سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين، النبي المصطفى والرسول المجتبى والحكيم العدل اللطيف الخبير، الحكيم العليم العزيز الرؤوف الرحيم، الغفور الشكور، العلي الكريم، نورك القديم وصراطك المستقيم، محمد عبدك ورسولك وصفيك وخليلك وحبيبك ووليك ونبيك وأمينك ودليلك ونجيك ونخبتك وذخيرتك وخيرتك وإمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي
المكي المدني التهامي الشاهد المشهود الولي المقرب العبد المسعود الحبيب الشفيع الحسيب الرفيع المليح البديع الواعظ البشير النذير العطوف الحليم الجواد الكريم الطيب المبارك المكين الصادق المصدوق الأمين الداعي إليك بإذنك السراج المنير الذي أدرك الحقائق بجمتها وفاز وفاق الخلائق برمتها وجعلته حبيبا وناجيته قريبا وأدنيته رقيبا وختمت به الرسالة والدلالة والبشارة والنذارة والنبوة ونصرته بالرعب وظللته بالسحب ورددت له الشمس وشققت له القمر وأنطقت له الضب والظبي والذئب والجذع والذراع والجمل والجبل والمدر والشجر والحجر وأنبعت من أصابعه الماء الزلال وأنزلت من المزن بدعوته في عام المحل والجدب وابل الغيث والمطر فاعشوشب منه الفقر والصخر والوعر والسهل والرمل والحجر والمدر وأسريت به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى إلى قاب قوسين أو أدنى وأريته الآية الكبرى وأنلته الغاية القصوى وأكرمته بالمخاطبة والمراقبة والمشافهة والمشاهدة والمعاينة بالبصر وخصصته بالوسيلة العظمى والشفاعة الكبرى يوم الفزع الأكبر في المحشر وجمعت له جوامع الكلم وجواهر الحكم وجعلت أمته خير الأمم وغفرت له ما تقدم من ذنبه وما تأخر الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجلى الظلمة وجاهد في سبيل الله وعبد ربه حتى أتاه اليقين اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون اللهم عظمه في الدنيا بإعلاء ذكره وإظهار دينه وببقاء شريعته وفي الآخرة بشفاعته في أمته وأجزل أجره ومثوبته وأبد فضله للأولين والآخرين بالمقام المحمود وتقديمه على كافة المقربين بالشهود اللهم تقبل شفاعته الكبرى وارفع درجته العليا وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى اللهم اجعله من أكرم عبادك عليك شرفا وكرامة ومن أرفعهم عندك درجة وأعظمهم خطرا وأمكنهم عندك شفاعة اللهم عظم برهانه وأفلج حجته وأبلغه مأموله في أهل بيته وذريته اللهم أتبعه من ذريته وأمته ما تقر به عينه وأجزه عنا خير ما جزيت
أرسلت بي نبيا عن أمته وأجز الأنبياء كلهم خيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما شاهدته الأبصار وسمعته الآذان، وصل وسلم عليه عدد من صلى عليه، وصل وسلم عليه عدد من لم يصل عليه، وصل وسلم عليه كما تحب وترضى أن يصلى عليه، وصل وسلم عليه كما أمرتنا أن نصلي عليه، وصل وسلم عليه كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله عدد نعماء الله تعالى وأفضاله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعترته وعشيرته وأصهاره وأختانه وأحبابه وأتباعه وأشياعه وأنصاره، خزنة أسراره ومعادن أنواره، كنوز الحقائق وهداة الخلائق ونجوم الاهتداء لمن اقتدى بهم، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا. وارض عن كل الصحابة رضا سرمدا عدد خلقك وزنة عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك، كلما ذكرك ذاكر وكلما سهى عن ذكرك غافل، صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء ولنا صلاحا وآتيه الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية وابعثه المقام المحمود واللواء المعقود والحوض المورود. وصل يا رب على جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين وملائكتك المقربين، وعلى سيدنا الشيخ محي الدين أبي محمد عبد القادر المكين الأمين، صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السابق للخلق نوره، الرحمة للعالمين ظهوره، عدد ما مضى من خلقك وما بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء. صلواتك التي صليت عليه صلاة معروضة عليه مقبولة لديه محبوبة إليه، صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وفي ديننا ودنيانا وآخرتنا، وتوفنا على الكتاب والسنة واجمعنا معه في الجنة من غير عذاب يسبق بنا، وأنت راض عنا غير غضبان، ولا تمكر بنا واختم لنا منك بخير وعافية بلا محنة نجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أفضل صلواتك عددا وأنمى بركاتك سرمدا وأزكى تحياتك فضلا ومددا على أشرف الحقائق الإنسانية
ومعدن الدقائق الإيمانية وطور التجليات الإنسانية ومهبط الأسرار الرحمانية وواسطة عقد النبيين ومقدمة جيش المرسلين وأفضل الخلائق أجمعين حامل لواء العز الأعلى ومالك أزمة الشرف الأسنى شاهد أسرار الأزل ومشاهد الأنوار السابق الأول وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم ومظهر سر الجود الجزئي والكلي وإنسان عين الوجود العلوي والسفلي وروح جسد الكونين وعين حياة الدارين المتخلق بأعلى رتبة العبودية المتحقق بأسرار الربوبية صاحب المقامات الاصطفائية والكرامات الارتضائية سيد الأشراف وجامع الأوصاف الخليل الأعظم والحبيب الأكرم المخصوص بأعلى المراتب والمقامات والمؤيد بأوضح البراهين والدلالات المنصور بالرعب والمعجزات والجوهر الشريف الأبدي والنور القديم المحمدي السرمدي سيدنا محمد المحمود في الإيجاد والوجود الفاتح لكل شاهد ومشهود وحضرة المشاهد والشهود نور كل شيء وهداه وسر كل سر وسناه الذي شققت منه الأسرار وانفلقت منه الأنوار السر الباطن والنور الظاهر السيد الكامل الفاتح الخاتم الأول الآخر الباطن الظاهر العاقب الحاشر الناهي الآمر الناصح الناصر الصابر الشاكر القانت الذاكر الماحي الماجد العزيز الحامد المؤمن العابد المتوكل الزاهد القائم القاعد الراكع الساجد التابع الشهيد الولي الحميد البرهان الحجة المطاع المختار الخاضع الخاشع البر المستنصر الحق المبين طه ياسين المزمل المدثر سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين النبي المصطفى والرسول المجتبى والحكيم العدل اللطيف الخبير الحكيم العليم العزيز الرؤوف الرحيم الغفور الشكور العلي الكريم نورك القديم وصراطك المستقيم محمد عبدك ورسولك وصفيك وخليلك وحبيبك ووليك ونبيك وأمينك ودليلك ونجيك ونخبتك وذخيرتك وخيرتك وإمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي المكي المدني التهامي الشاهد المشهود الولي المقرب العبد المسعود الحبيب الشفيع الحسيب الرفيع المليح البديع الواعظ البشير النذير العطوف الحليم الجواد الكريم الطيب المبارك المكين الصادق المصدوق الأمين الداعي إليك بإذنك
السراج المنير الذي أدرك الحقائق بجمتها وفاز وفاق الخلائق برمتها، وجعلته حبيبا وناجيته قريبا وأدنيته رقيبا، وختمت به الرسالة والدلالة والبشارة والنذارة والنبوة، ونصرته بالرعب وظللته بالسحب، ورددت له الشمس وشققت له القمر، وأنطقت له الضب والظبي والذئب والجذع والذراع والجمل والجبل والمدر والشجر والحجر، وأنبعت من أصابعه الماء الزلال، وأنزلت من المزن بدعوته في عام المحل والجدب وابل الغيث والمطر، فاعشوشب منه الفقر والصخر والوعر والسهل والرمل والحجر والمدر، وأسريت به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى السماوات العلا إلى سدرة المنتهى إلى قاب قوسين أو أدنى، وأريته الآية الكبرى وأنلته الغاية القصوى، وأكرمته بالمخاطبة والمراقبة والمشافهة والمشاهدة والمعاينة بالبصر، وخصصته بالوسيلة العظمى والشفاعة الكبرى يوم الفزع الأكبر في المحشر، وجمعت له جوامع الكلم وجواهر الحكم، وجعلت أمته خير الأمم، وغفرت له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجل الظلمة، وجاهد في سبيل الله وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون. اللهم عظمه في الدنيا بإعلاء ذكره وإظهار دينه وببقاء شريعته، وفي الآخرة بشفاعته في أمته، وأجزل أجره ومثوبته، وأبد فضله للأولين والآخرين بالمقام المحمود وتقديمه على كافة المقربين بالشهود. اللهم تقبل شفاعته الكبرى وارفع درجته العليا، وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى. اللهم اجعله من أكرم عبادك عليك شرفا وكرامة، ومن أرفعهم عندك درجة وأعظمهم خطرا، وأمكنهم عندك شفاعة. اللهم عظم برهانه وأفلج حجته، وأبلغه مأموله في أهل بيته وذريته. اللهم أتبعه من ذريته وأمته ما تقر به عينه، وأجزه عنا خير ما جزيت به نبيا عن أمته، وأجز الأنبياء كلهم خيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما شاهدته الأبصار وسمعته الآذان، وصل وسلم عليه عدد من صلى عليه، وصل وسلم عليه عدد من لم يصل عليه، وصل وسلم عليه كما تحب وترضى أن يصلى عليه، وصل وسلم عليه كما أمرتنا أن نصلي عليه، وصل وسلم عليه كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله عدد نعماء الله تعالى وأفضاله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله
وآله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعترته وعشيرته وأصهاره وأختانه وأحبابه وأتباعه وأشياعه وأنصاره خزنة أسراره ومعادن أنواره كنوز الحقائق وهداة الخلائق ونجوم الاهتداء لمن اقتدى بهم وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا وارض عن كل الصحابة رضا سرمدا عدد خلقك وزنة عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكر وكلما سهى عن ذكرك غافل صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء ولنا صلاحا وآتيه الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية وابعثه المقام المحمود واللواء المعقود والحوض المورود وصل يا رب على جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين وملائكتك المقربين وعلى سيدنا الشيخ محي الدين أبي محمد عبد القادر المكين الأمين صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السابق للخلق نوره الرحمة للعالمين ظهوره عدد ما مضى من خلقك وما بقي ومن سعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء صلواتك التي صليت عليه صلاة معروضة عليه مقبولة لديه محبوبة إليه صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وفي ديننا ودنيانا وآخرتنا وتوفنا على الكتاب والسنة واجمعنا معه في الجنة من غير عذاب يسبق بنا وأنت راض عنا غير غضبان ولا تمكر بنا واختم لنا منك بخير وعافية بلا محنة نجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.